الزوجينو يسمح داي الزوجينو قاوي قمشي تويتي داي الزوجينو تشمي كيستور قاو خافي دي تاري تشمي داس تشكي قاس خايشه المشكله ني غكذغ قاو دي تتوي ديال المشاعرينو الزوجينو يتتو المناسبات الخاصه الزوجينو مرا بالدرغ المظهرينو يغشي حاجه جديد نغسر شي حاجه جديد قاعوه ديتي ديتوي قاعوه يتاري ودي تاري الخبا الزوجين وقاو يقمشي يتشارك كيدنغ ديال الحياة اليومية يكيدينيغ اكي حنجان ثقاتيني ديج الشكوى دي تاسنا طاس صغا ثيم غارين دي تاسنا طاس صغا الزوجات كتا زي الازواج نهار باذن الله تعالى انسيور خل اسباب اهمال الزوج للزوجه باذن الله تعالى نخم ايضا الحلول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى تاني مليح الجام. أسأل الله سبحانه وتعالى تاني السعادة مش السيمانة فرح السيمانة تصبحات يكيدون خديجة علوشة زي قناة أكاديمية إمكا زي فرنسا. أمني غدي بداية الفيديو نهارا أنسيورخ إهمال الزوج للزوجة، يعني الزوج ني يويقي منشا يتويتي دي الزوجينس ويقيمشا يتيشاس الوقت انخم اول وقبل كل شيء الاسباب ما يمي الزوج يتقاميا ما يمي الزوج ويقيمشا يتيشر وقت الزوجينس ربما اتيري بسبب العمل ربما غاصة تصل خدمت ربما يخدم خشان المشروع يجان مهم لان احيانا تري الاهمال نغي مؤقت يعني جل الفتره فقط او ربما لان الزوجه ني غاس يعني يجن طريقه الكلام يعني تمي تصورك الزوجينس طريقه ني وتعجب شي الزوج يثقتني مع الاسف ديج الواقع يعني الله المستعان بدقق نشي نتي مغارين نصبا ثي مغارين تحاض ثي مغارين طار غادي خير ولكن ها غاد نسيور مع الاسف الشديد نسخصا كلشي صباني ايما انايا يعني يتجا الزوج يا كلشي الزوجينس يعني وميقان الزوجه النكديه الزوجه الكثيره الشكوى بداق تشكى وزيت تسريد غار المشاكل وزيت تسريد غار هموم قايمه قبابه قاشتما قال العائلين شقيين يعني بداق تشكر بداق من غار بداق يعني افكار سلبيه وغير ذلك اما انايا يتجا الزوج يا كرزيس يقاس مارا يعني كيسيورغ سنغما دي غاثيني ويجي ميمي ني غتجا الزوجه ثاقر يعني زي العلاقات الشرعيه يعني حق الزوج ديال العلاقات الشرعيه اما انايا يتجا الزوج يعني رانتا يعني يعقر الزيس نيغ الزوجه دائما متعبه يعني ثوحير بداق تشكار بداق نكديه غاس الافكار سلبيه وغير ذلك يعني زماد ياس ربما لانهم بداو نيغ الزوج ربما يشغل ربما غاس الانشغالات وغير ذلك ربما الخدمت ربما الهموم الحياه وزيس يعني مع الله سبحانه وتعالى او ربما لان الزوجه ثقتني تيريا طاس بداق تشكار بداق تمنغا بدا فرن يي الافكار السلبيه وغير ذلك ثقتني يعني باختصار الاسباب ايمانيا مع الاسف الشديد يتجا يعني الزوجه تفقد الثقه بالنفس يعني تمي غادا في الزوج نسي يسمح دايس ربما صافي تقاس قانش واقي مخشار وخنفعا قانش ونفع غدي حتى شي حاجه يعني تحس الثقه بالنفس ليستيل يعني لا كونفيونس اون سوا نيغو ميقاس فرانسيس ليستيم دو سوا اي ايضا تحس عدم الاستقرار تفكر ربما الزوجه غا شي حاجه نظني ربما قتلك شي ماشان تبغى نظني ربما غاشان يتفكر شي حاجه نظني يعني تحس بعدم الاستقرار وايضا جانتا تاس قانتاش نش الزوجه يا من دي غينفع يعني ودي تشهر وقت ودي تفكر شا وغنغو لحظات دي مرة جانتا لدرجه ان تفكر دي الطلاق اي مع الاسف طاس تيشنت يعني الحجم ذا قراني الموضوع لدرجه غنت غالي اكتئاب طاس وميدق الموضوع الاكتئاب نهار باذن الله تعالى انخم الحلول اولا وقبل كل شيء مهم جدا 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 يعني يسمينو الله يجازيكم بالخير الشكوى ممنوع يعني صراحة بالفعل من نيغ ديال البداية الفيديو يعني شي نصبا نتحاض غادي خير وثقتني الخطأ حاض غادي خير وتشا مليح يعني يجيش نصبا يفرح يجيش نصبا مع الأسف يدارش مدي صحتين يعني بنادم هذيك الصبا متوكل على الله يفوض الامر نسي الله سبحانه وتعالى وجه محيتو كذا غني قوض عمر غيوقع نغ يعني توكل خصي ذا بذوا وميقان صبر تكيف وجي صبر تكلف يعني تصباض ولكن غادي خير قد كذا تمسيت هرشد اول قبل كل شيء مدام يعني اول حل يعني خصي وتشكي خشا يعني طبعا الحال ما غتعاود الهمومين وغير ذلك ولكن وجه مرمي مرقي الزوج هذا خص الهموم هذا خص المشاكل هذا خص المشاكلين المشاكل العائلين والمشاكل العائلين قاو حرق قاو يتفك احد قاو يتشو واحد الوقت وغير ذلك يعني اول حل هي التوقف على الشكوى
توقف على التذمر يعني بدا تشكيغ النقد قاشك ممنوع ايضا قاشك سمح دي قاشك سمح دك حنجانيش قاشك خصك تبدل قاشك ما تعرض رخبامين دقيق قاشك خويتي شدوا القيمه وغير ذلك. يجن حاج مرن فهميت مهمه جدا جدا ثقتني رمضخت الله يجازيهم بالخير يعني الحمد لله على نعمه العلم. ياز اطاسي كتخزنا تبدل يعني الزوج يسخيت تبدل ياز الزوج كور ما تخزنا تبدل الزوج كور ما يعني يوقش خام اكثر واكثر يعني الزوج لا يحب الزوجة التي تريد أن تغيره يعني مار الزوجين ميسحوس خصها تبدل ذينيري على يقين بأن صافي قاعد تخسر سبحان الله ربدات كاع يجي المثال ام بابي الومنيوم شغلنين الومنيوم كل ما تخص يعني تعذرد كل ما يعني خصها اكثر واكثر يعني يجي المثال سامحتي المثال يعني الزوج كل ما تخزها تعذرد كل ما يقولش خام تبدرد عفوا يعني الزوج كل ما تخزها تبدرد كل ما يقولش خام اكثر واكثر خمانيني ممنوع هذا زوغ تبدرغ الزوج يعني الزوج جواي تحب شي غادي يبدرن ولكن يزما غاري القدره ديال شنو الاشياء يعني تحكم غادي داتنا اول قبل كل شيء نبداو نغ ممنوع الشكوى يعني واقي مخشى تشكي قاش قاتقيد قاش قات عارض قاش قات سمح دي قاش قات سمعك حنجاني قاش وغير ذلك قال الوالدين شو غير ذلك يعني الشكوى ممنوعه وايضا زماغ بكل بساطه سينيغ قا زوجينو الله يجازيك بالخير قا حوايج خطاقتيني قيت عجبك تميدي تقد يعني تميدي قا تحبي خشام قيت عجبك تميدي زي تهتميد يعني بكلمات بسيطه جدا يعني بدون ماذا يعني ما تقير النقد وغير ذلك يعني بكلمات بسيطه جدا قا غاس قا تعباخ المشاعرينو قا فارحك تميدي تقاض تخسخشام خا فرحش ما يتاوذ الهديه يعني بكلمات بسيطه جدا ودي سهلم ودي سريتب ودي سهل الشكوى وايضا بطبيعه الحال ممنوع التقصير في الواجبات واجب حيت انت يسمح ذا مش ما يسمح يعني وقتني ممنوع يعني انت يسمح ذا صافي شو تقغل الواجباتين وتقغل الحقوقين مانيا مع الاسف الشديد وجيشا ذا الحل وايضا تبغى في الزوجين يعني يسمح ذا يتوقش خام وزي الطلب حتى شي حاجه الا للضروره تا مهمه جدا جدا يعني ما راه حوايج شي حاجه والطلب شيء زي الزوج الا ما راه ولا بد الزيت يعني الا ما راه شيء ضروري جدا ما راه شيء ضروري طلبت ما راه شيء ضروري وزيت طلب شام واخا ايضا جيج النقطه النظني ثاق جند احسن حل اجمل حل يعني اروع حل ركزي على ذاتك يعني فكار دي الذاتين ما مش غير فكار دي الذاتين يعني التركيز مش غير ايري سعيده اجمل شيء يعني العلم يقا بان ويجي من دي جبذن ايز غات مغاث كتا زي ما يفيت هنا ما يفيت ملحجه ما يفيت ضحكه ما يفيت نشطه ما يفيت مبتسمه يعني شمكور ما تشكيد كور ما يبقاش خام يعني يعني باش تاني لقى تشكي غادي يسقى يفهم قا بالعكس رياتري تجارب تروح المهم قد سننت جاربت بان مرة شكيغ مرة يعني ربدا قيت من غير مرة ود وقتاش الفائده راه نمشي نشكازي الزوج نشكازي حنجا نقد صبور يما يقد كيما يقد فعل ماي ولكن انا مطلحنت ويجي شي حاجه كيتبدل خمانيني الروخا ركز خداتين اهتم سداتين دوات سر السعاده والله سر السعاده قد دقتني يعني تمي غا تم سداتين وتمي واش روختي يخفينو تمي غا تهلي غدي داتين وتمي غا يريغ سعيده يري على يقين اكثر شيء اغام ديارا ياز تمي غاش متورث هنيد اتريد مليح اتريد نشطه اتريد فرحانه اتريد يعني سعيده ضمانه يا غيجن زوجي تشام الوقت خاصه مريت وجوج لان بداقاش متشكيل بداقاش متمرغض ربما انت مري شغل يعني غاسل المشاكل دخل الله علم الله سبحانه وتعالى زسني عرمن يعني تمي غاتيري غنش سعيده سيني قاتم غادني غصح الحمد لله تفغ نشطه تفغ مليح جا خافي تخفف خافي تنقص الهموم الحياه وغير ذلك يعني ربداش متابحث شما تريد مليح دي صحتينم ايضا الحمد لله تريد مليح حق الزوجينم يا سبحان الله ماني يعني تجربه مم يحنجاني يعني حتى حنجاني تما غا شما فن مليحه شما فن نشطه وغير ذلك يعني جبدت سامحتي جبدت غامي حنجانينم يعني راني ثني تعجب بس الحال راني ثني تفد مليح يجان حتى فذا طاحن يعني مره تقاش بدا ستريس راني ثني تري ستريس مره بدا صغيون راني ثني وجه مليح اذا الحلول عاود غير الحلول داك كنت اول قبل كل شيء ممنوع الشكوى ممنوع التذمر ممنوع الانتقاد يعني الشكوى النير بدا تشكي ممنوع وزي طلب شي حاجه الا للضروره الا ما حوايج شي حاجه النقطه النظني عباس المشاعري من اسقا شي تجيب الحار تشمي ديك طاقتين تشمي ديك توي طاقتين وايضا اجي النقطه ممنوع التقصير في الواجبات ممنوع التقصير في الحقوق
ايضا بوشوة تخشى ممنوع اهمال العلاقه الشرعيه. العلاقه الشرعيه قد جان درحقين ممنوع السنيد قا ويسمح دينا شذا يسمحها. وايضا واخر نقطه واهم نقطه ذي تهمن ديما ياكل شيء اتريد سعيده اتريد ناشطه وتراجع شهر هناينم زق نظني وتتعشار هناينم غير نظني يعني وتريشا امن قانش نتمزغ نغتم عاشت يعني تراجع شنج صدقه في سبيل الله ذا يحبني غادا يوشر وقت ايري سعيده يخفينم ذمانيا شما تهنين ايضا غامت تجد يقدر نظني اش محبان. كنحفظ سيدها بيج نتحيا الطمقرة تعريف نغماني مجان او نينيغ في امان الله وحفظه.